هنكمل يا شباب تدريبات على الوحدة التانية. إن شاء الله نحاول بقدر الإمكان في خلال 10 دقايق ربع ساعة نحل كمية تدريبات كبيرة، فهتكلم بسرعة شوية. الوثيقة دي بتقول، طبعا الوثيقة دي في كتاب صفحة 69. pour être en bonne santé، علشان تكون في صحة جيدة تعمل ايه؟ نصائح بقى. بص، se laver tous les jours، يعني انك تغتسل دائما، تستحم يعني دائما. et s'occuper de notre système alimentaire، ونهتم بايه؟ بالنظام الغذائي، système alimentaire، النظام الغذائي. faire du sport pour éviter les maladies، يعني ممارسة الرياضة علشان تتجنب، éviter تتجنب الأمراض. manger équilibré، يعني الأكل المتوازن. 5 fruits et légumes par jour، يعني تاكل 5 فواكه وخضروات في اليوم. طيب prendre un bon petit déjeuner le matin، إنك تتناول إفطار جيد في الصباح. manger un bon repas équilibré le midi et le soir، إنك تاكل وجبة جيدة متوازنة في الظهر وفي المساء. بعدها ne pas manger trop sucré، يعني عدم أكل كثيرا المواد السكرية. c'est aussi le cas pour le gras et le salé، يعني برضو نفس الوضع انك ما تاكلش كتير من الجرا، يعني من السمين او من اللي فيه حاجات اللي فيها دهنيات، ولو سالي والحاجات المملحة. ne pas rester trop tard devant la TV، يعني ما تقعدش كتير او متأخر جدا قدام التلفزيون et l'ordinateur وكمان الكمبيوتر. se brosser les dents après les repas et changer de brosse à dents tous les 3 mois، يعني ايه؟ انك سبغسي لي دون، تغسل الاسنان بعد الوجبات، وتعمل ايه؟ وشانجي دو بروس ا دون، يعني غير البروس، غير الفرشة كل كام؟ كل 3 شهور. et prendre une consultation chez le dentiste، وكمان تروح تاخد استشارة consultation عند طبيب الأسنان. ناخد الأسئلة. Ce document présente des conseils pour، الوثيقة دي بتقدم نصائح علشان ايه؟ réussir à l'examen، النجاح في الامتحان، ولا avoir un emploi، انك تمتلك وظيفة، ولا être en forme، انك تكون في شكل جيد او في صحة جيدة، ولا être un bon sportif، عشان تكون رياضي جيد. لا طبعا هي être en forme عشان تكون في صحة جيدة. طيب السؤال اللي بقى، d'après ce document on doit، بحسب هذه الوثيقة احنا لازم نعمل ايه بقى؟ regarder un peu la télé، regarder un peu la TV، ان احنا نشاهد التلفزيون بس un peu، قليلا، ممكن، بس نشوف اللي بعده. rester longtemps devant l'ordi، ان احنا نقعد وقت طويل امام الكمبيوتر، لا طبعا. éviter de faire du sport، نتجنب اننا نمارس الرياضة، ولا manger trop sucré، ناكل سكريات كتير. طبعا هي الاجابة الاولى اللي هي regarder peu la TV، نشوف التلفزيون وقت قليل. selon ce document، بحسب هذه الوثيقة on doit se laver، يجب اننا se laver، نغتسل ايه بقى؟ le midi et le soir، يعني في الظهر وفي الليل، ولا chaque jour كل يوم، ولا 3 fois par jour 3 مرات في اليوم عفوا، ولا الويكند سولمون اللي هي اجازة نهاية الاسبوع فقط. لا طبعا هي بحسب الوثيقة ان احنا بنغتسل chaque jour، كل يوم. جت منين؟ اقول لك، هي في الوثيقة هنا لما بيقول لك se laver tous les jours، نغتسل tous les jours كل الأيام، بمعنى chaque jour كل يوم. نيجي للسؤال اللي بعده اللي هو رقم 4. après chaque repas، بعد كل وجبة on doit ايه؟ يجب ان احنا faire du sport، نمارس الرياضة، ولا travailler sur ordinateur، ان احنا نشتغل على الكمبيوتر، ولا prendre 5 fruits، ناكل 5 فواكه، ولا se laver les dents، نغسل الأسنان. طبعا بسهولة، يعني بعد كل وجبة يجب ان احنا ايه؟ se laver les dents،
نغسل الأسنان. طب جت منين في الوثيقة؟ اجيبها لك. بص كده اهي في السطر اللي قبل الأخير بيقول لك ايه؟ se brosser les dents après les repas. بعد الوجبات. بعد الوجبات يعني بعد كل وجبة، مش لازم يجيب لك المعلومة اللي جت بالسطر وبالكلمة. السؤال الخامس pour être en bonne santé، عشان تكون في صحة جيدة il faut prendre، يجب ان احنا ناخد ايه؟ le midi، ناخد حاجة في الظهرية. ناخد ايه بقى؟ un goûter وجبة خفيفة، ولا un repas équilibré وجبة متوازنة، ولا 5 fruits seulement 5 فواكه فقط، ولا une consultation استشارة. طبعا هي احنا هناخد وجبة متوازنة. وجبة متوازنة تعالى ناخدها من الوثيقة. بيقول لك هنا في السطر ده اهي manger un bon repas équilibré، يعني ناكل وجبة متوازنة امتى؟ في الظهر وكمان في المساء. السؤال الأخير prendre beaucoup de matière grasse، إن إحنا نتناول كثير من المواد الدهنية، ده يعمل إيه؟ c'est bon هذا جيد، ولا c'est nécessaire هذا ضروري، ولا c'est utile هذا مفيد، ولا c'est dangereux هذا خطير. طبعا هو هذا خطير c'est dangereux. جت منين في الوثيقة؟ تعالى برضو نشوف. هو هنا بيقول لك ne pas manger trop sucré، لا تأكل كثيرا من السكريات. c'est aussi le cas، وهذه الحالة أيضا لمين؟ للجرا. الجرا اللي هو الدهون بس مذكر. لما جات لك في السؤال بقى بالمؤنث اللي هي ايه؟ ماتيير جراس، هي اللي في الوثيقة. طبعا ده حاجة خطيرة لأنها مضرة بالصحة. الوثيقة الثانية بعنوان bien manger. bien manger الأكل الجيد c'est important، هذا مهم. يقول لك vous avez des kilos en trop، يعني حضرتك عندك كيلوات زيادة. en trop يعني زيادة. voici les conseils du docteur Jean-Michel Bousson. ها هي نصائح الدكتور جون ميشيل بوسون. ايه بقى؟ في واحد بيتكلم هنا أنطوان بيقول ايه؟ دكتور بوسون، يا دكتور بوسون qu'est-ce qu'on peut manger exactement، ماذا نستطيع أن نأكل بالضبط؟ راح الدكتور بوسون قال له vous pouvez manger du poisson، يمكنك أن تأكل السمك، de la viande اللحمة، de la viande blanche اللحمة البيضة، des légumes خضروات، vert الخضرة، des fruits فواكه، ou des œufs par exemple، أو بيض، يعني ده على سبيل المثال. أنطوان قال له on peut manger des œufs، يعني هو احنا نقدر ناكل بيض؟ راح الدكتور بوسون قال له oui mais attention، أيوة لكن انتبه، prenez 2 œufs par semaine، كل بيضتين في الأسبوع، c'est tout، وده كل حاجة، يعني ما تاكلش أكتر من كده. راح أنطوان قال له et qu'est-ce qu'on peut boire، وماذا نستطيع أن نشرب؟ seulement de l'eau، يعني مية بس، يعني تفتكر يعني هنشرب مية بس؟ راح الدكتور بوسون قال له mais non، بكل تأكيد لأ، pas seulement مش مية بس يعني. buvez de l'eau bien sûr، اشرب مية بكل تأكيد، mais aussi du thé، ولكن أيضا شاي، ou du café وقهوة أو قهوة. أنطوان بقى قال له إيه؟ ensuite يعني وبعد كده نعمل إيه تاني يعني؟ راح قال له manger un peu de pain، كل قليل من الخبز، de riz رز، ou de fromage أو جبنة، mais pas trop لكن مش كتير. أنطوان قال له et les pommes de terre،
والبطاطس؟ راح دكتور بوسون قال له لي بوم دو تير، ايوه البطاطس، لو بور والزبده، لا كونفيتور، المربى، لو شوكولا، الشوكولاته، مي تو سا سي انتردي، كل هذا ممنوع، انتردي ممنوع. راح انطوان قال له pour terminer، وعلشان ننهي الحوار، يعني terminer يعني ننهي، avez-vous un dernier conseil؟ عندك نصيحة أخرى أو نصيحة أخيرة؟ راح قال له oui، أيوة، faites du sport، مارسوا الرياضة، du vélo، الدراجة، de la natation، السباحة، ou un footing. c'est très bon ça، يعني إنه مفيد جدا، يعني إن ممارسة الرياضة دي حاجة très bon. تمام يا شباب. أسئلة. pour maigrir، maigrir يعني ايه يا شباب؟ يعني نخس. علشان نخس دكتور بوسون نو كونسي دو بروندر، بينصحنا ان احنا نعمل ايه، نتناول ايه، دو لا كونفيتور، المربى، ولا دي بوم دو تير، البطاطس، ولا دو بواسون، سمك، ولا دو لا فياند روج، اللحمة الحمراء. طبعا علشان نخس هو بينصحنا بالاكلات اللي هو قال لنا عليها فوق. قال لنا على مين في دول؟ طبعا المربى ممنوع، البطاطس ممنوع، اللحمة الحمراء ممنوعة. مين اللي مش ممنوع؟ السمك. طب جت منين؟ اهي، بص كده هنا بيقول لك vous pouvez manger du poisson، تستطيعوا ان انتوا ايه، تاكلوا سمك. تمام. وخلي بالك اللحمة اللي قالها في الوثيقة لحمة بيضة، لحمة بيضة مش لحمة روج، مش حمراء. ولو ان انا مستغرب يعني ازاي ناكل لحمة بيضة اللي هي المفروض فيها دهون وما ناكلش اللحمة الحمراء. بس ما علينا، يعني مش هنمشي ورا الوثيقة طبيا، بس احنا المفروض نحلها بس يعني. طيب السؤال رقم 2. Selon Dr Bousson، vous pour avoir un très beau corps، علشان نعمل ايه؟ نمتلك جسم جميل جدا. on doit، يجب ان احنا ايه يا ترى؟ faire du sport، نمارس الرياضة، ولا manger beaucoup de pain، ناكل كتير من الخبز، ولا manger du beurre، ناكل زبدة، ولا boire un peu d'eau، نشرب قليل من الماء. طبعا في 3 إجابات غلط. الإجابة الصح هي faire du sport، علشان هو طبعا نصحنا في الوثيقة كذا مرة إننا نمارس الرياضة. السؤال الثالث. Selon دكتور بوسون on peut manger نقط أوف par semaine، أنا فاكرها دي. بحسب الدكتور بوسون إحنا ناكل كام بيضة في الأسبوع؟ طبعا 2 أهي، 2 أول واحدة. رقم 4. selon دكتور بوسون il est nécessaire de boire، إنه من الضروري أن نشرب. نشرب إيه؟ de l'eau، مية، ولا du thé، شاي، ولا du café، قهوة، ولا du شوكولا، شوكولاتة. طبعا هو قالك في الوثيقة إنك تشرب مية وشاي وقهوة، بس مين الضروري؟ مين الأكتر؟ هي المية. تعال نجيبها من الوثيقة كده اهو. لما هنا بيقول لك ايه، buvez de l'eau bien sûr، اشرب ميه بكل تأكيد، هي دي الأساس. وبعد كده اشرب قهوة أو شاي أو قهوة. تمام. نيجي للسؤال الخامس. بيقول لك les gros doivent manger un peu de، يعني les gros اللي هم الناس الكبار، مش العواجيز، لا الكبار اللي وزنهم زايد، السمان يعني. الكبار او السمان doivent manger un peu de، يجب ان هم ياكلوا قليل من ايه؟ قليل من اللجوم، الخضروات، ولا قليل من الفروي، الفواكه، ولا من الرز، ولا من الشوكولا. طيب فكر انت كده، الخضار هل هو ضار علشان الناس ما تاكلش منه كتير؟ الفاكهة ضارة عشان الناس ما تاكلش منها كتير؟ الرز ضار عشان الناس ما تاكلش منه كتير؟ الشوكولاتة اللي فيها سكريات ضارة؟ هي الشوكولاتة.
الشوكولاتة ضارة جدا للناس السمان. وهو هنا بيقول لك ايه؟ تجنبوا المواد السكرية، تجنبوا الأكل اللي فيه سكريات. فطبعا حتى هنا الشوكولاتة بيقول لك من الممنوعات. شوف كده، لا كونفيتور، لو شوكولا، مالها دي؟ سي interdit، ممنوع. السؤال الأخير، prendre beaucoup de pommes de terre، تناول كثير من البطاطس بيعمل ايه؟ نقط pour la santé، المفروض ان ده ضار بالصحة لأن البطاطس من ضمن الحاجات اللي هي الممنوعة. تعال نشوف الاختيارات. سي بيرمي، ده مسموح، ولا سي نيسيسير، هذا ضروري، ولا سي موفي، هذا ضار، ولا سي اوتيل، هذا مفيد. طبعا سي موفي، هذا ضار. نكتفي بكده في الفيديو ده ونكمل في حصة زوم إن شاء الله. سلام.